السلام عليكم. معكم encore une fois دي كولز. مرحبا بكم في هاد لا نوفيل فيديو تاع نقيد دان جو لي قاسني بزاف بلوس كو بلود بورن بيان سور، واللي هو بيان سور دارك سول 3. فوالا سي فري كو كملت لو جي تاع بلود بورن صافي عندي شحال، عندي واحد 2 ou 3 جور هكذاك. دايوغ سا ما فريمون في بليزير لي بريزونتيت لو جيد هذا. يعطيكم الصحة، جو ريميرسي كاع لي بارتيسيباو معايا بور لو جيد واللي تبعوا لو جيد تاعي. Et c'est pour cela que j'ai l'immense plaisir de vous présenter le guide à Dark Souls. Voilà. Et c'est vrai que c'est le même style de jeu, action RPG, développé par From Software, en sachant que le dernier des Souls, هو سمعتك ما يكونش un nouveau Dark Souls, sauf إذا ميازاكي تطلع له الفهمة ويجي يخرج لنا بخرجة تاع القصب. فوالا دونك جاب لي ربي مي وشنو جاب لي ربي راهو خارج دارك سول 1 ريماستريزي لو 27 مي 2018 ان شاء الله عن قريب. بالك نديرو ان جيد فيه. يفو سافوار ثاني كو لي دارك سول ما لعبتني الان ني 2. انا سي البروميير دارك سول تاعي سي لو 3. فوالا كوم دابيتود راكم على بالكم كو انا ما نبروبوزيش لي ليتس بلاي لي والك تو وكذا. سي شغل لوبجيكتيف تاعي وشنو هو، سي با دو فينير لو جو رابيدمون ولا جو مونتر كو انا هو اللي نعرف اللعب وكذا وكذا. دونك il vaut mieux شغل نوري لكم كاع واش كاين في لو جو. سي ان guide, il faut savoir سي ان guide, c'est pas un let's play. Donc on va essayer de voir le maximum d'astuces. نشوفوا لو شومينمون تاع لو جو، سما منين نجوزو منين ما نجوزوش، لي زون اللي نديروهم بالك نافونسي وين زون على الاخرى. اذا شفتوا لي افونسينا اون زون على الاخرى عرفوا لي عندها معنى تاعها. فوالا تانيك لو جو هذا il propose 4 fins ماشي كيما بلود بون يبروبوزي 3 fins avec une fin secrète bien sûr، مي هذا يبروبوزي 4 fins. اي لا كاتريام فان تاعو هي الواعره وهي الصامته كاع، باسكو علاه يلزم نشوفوا كاع لي بي ان جي، نهضروا كاع مع لي بي ان جي، نديروا كاع لي سيرمون. دونك سي بور سا راني رايح نبروبوزي لكم باش تعاونوني. سي سور كو راني حنسى دي زيتام، راني حنسى دي زوبجي في لو جو كي نكونوا نلعبوا. تقدروا تخلوا لنا دي كومونتير قولوا لي فوالا كنسيت تاليتا منا ولا منا ولا منا. سي دو سات مانيير اللي انا حين بروبوزيو ان جيد شباب، ان جيد الجيريان سورتو شباب. فوالا دونك لوبجيكتيف هو ان سولز ما يتلعبش في ساعه نكملوه ونقولوا سي بون كملنا دارك سول، سي ان جو ساهل وكذا. لو شارم تاعو سي كيما بلود بورن. ابريسيي لو جو، شوفوا واش راكم ديروا، ابريسيي لو ليفل ديزاين سورتو باسكو فيه ان انفيرونمون مانيفيك تاع لي زون وكذا. وكيما بلود بورن دارك سول 3 سي ان جو ديفيسيل واعر. انا نقول لكم من دوك اللي انا حين نموتوا بزاف فيه، بالك انا حين نموتوا اكثر من اللي متنا في بلود بورن باسكو سي ان جو يدوموندي بوكو دو كونسونطراسيون. il faut vraiment انا واش نقول لكم سي باسيونس باسيونس باسيونس. ما يلزمش تقلقوا، ne baissez pas les bras, appréciez le gameplay تاعكم. دونك فوالا بون عبالي نهضر بزاف كوم دابيتود. نورمالمون je ne vais pas dire plus. انا حين ديكوفريو لو بيريل تاعنا كيف ومرحبا بكم اونكور اون فوا. ويعطيكم الصحه اللي راكم ابونيتو في لاباج تاعي، ونخليكم مع لا سينيماتيك تاع الديبي باش هكذا نعطيك ديراكتومون لو جو. فوالا نوفيل بارتي ونديماريو كوم دابيتود اون اورلين. علاه هاكو على بالكم علاش بلا ما نزيد نفهم لكم، باسكو لو كان ندخلوا اورلين كاين دي جوار واحد اخرين رايحين يدخلوا يفسدوا لنا لو غيد. الوغ يفو ميو نديرو لو غيد الاز بون كيما تحبوا نتوما، تحبوا تدخلوا اونلين باش تشوفوا سي با ريان نو فا شونجي ابار كو يدخلوا دي جوار يقتلوكم هذا ما كان. فوالا ايا لونسيو لا سينيماتيك ا تو سويت. Yes, indeed. It is called Lothric, where the transitory lands of the Lords of Cinder converge. In venturing north, the pilgrims discover the truth of the old words. The fire fades.
Eldritch, saint of the deep. Farron's undead legion, the Abyss Watchers. And the reclusive lord of the profaned capital. Yon the giant. Only in truth, the lords will abandon their thrones. And the unkindled will rise. Nameless, accursed undead, unfit even to be cinder. And so it is that ash seeketh embers. فوالا ابارامون راكو فهمتوا ابيبري واش راهو صاري. حنايا اون دي مورت فلام vu que le feu meurt هكذا حنا نوضو باش نروحو نحوسو على لو فو هذايا فوالا. مي نعاودو لو سيناريو ان بو بلو طار في لو جو باسكو حنايا كوم جي لابيتود دو فار يا اخي نديرو من الاولى اون فيديو برولوج نشوفو فيها لو ميكانيزم تاع لو جو تاع الديبلاسمون تاع لو جوار اونفان تاع لو جيم بلاي لي توش اي انسي دو سويت. Ensuite, on fur et à mesure كي نبداو نافونسيو في لو جو نبداو نديفلوبيو لو سيناريو تاعنا فوالا. الوغ لهنا نلحقو لا كرياسيون تاع لو بيرسوناج تاعنا. تقدروا ديروا باغ اكزومبل تعبزوا الكوتي غوش تاع لو بافي نيميريك تاع لا مانات تخرج لكم اكسبليكاسيون تشوفوا كاع ليكسبليكاسيون تاع لي زاتريبيو باغ اكزومبل باسكو على حسب شنو نشوفوا كاين دي زاتريبيو بزاف. حنا سكي فا نوز انتريسي سي لا فيتاليتي لوندورونس لا فيغور لا فورس لا ديكستيريتي اي بوتيتر l'intelligence à un moment donné ou la chance. Mais هادو ما نشوفوهم un peu plus tard dans le jeu. Voilà. Bon, دوكاتيك حنايا كون خرجت لنا هاد لاباج تاع لا كرياسيون تاع لو بيرسوناج تاعنا. الوغ نكريو لو بيرسوناج تاعنا. بون راني نسميه دي كولز. لا ماجيسكول فوالا هكذا. ام نديرو اجي لي كلاس لهنا en fait عندنا نشوفوا عندنا ديفيرون كلاس. عندنا شيفاليي ميرسيونير غاريي ايرو فولور اساسين سورسيي بيرومونسيان. كاين بزاف لي يشوفوا ديريكتومون في بيرومونسيان يقولوا بيرومونسيان يلعبوا بالنار وكذا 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 وكذا. مي بون انا كاين دي كلاس لهنا لي جو في لي ديكونسيي tout simplement parce que tu as des joueurs expérimentés qui est mercenaire, qui est héros, qui est assassin, qui est voilà, c'est des joueurs expérimentés شويه. حنا on va voir les classes نفهموهم. par exemple عندنا chevalier انا نشوفو في côté vigueur تاعو عنده la vigueur عاليه ça veut dire que يقدر يلبس plus d'armure. عندنا انا نشوفو اللي عنده un bouclier apparemment résistant. عندنا une épée عنده une épée صغيره rapide. Donc c'est une bonne classe de début. عندنا mercenaire انا نشوفو اللي عنده زوج سيوف ما يقدر يرفد زوج سيوف بيده. عنده لا ديكستيريتي طالعه ça veut dire يدير دي ديبلاسمون بلو رابيد بلو يضرب بلو رابيدمون تانيك. نفهم لكم برك لي زاتريبيو لهنا وشنو هما. بون لو نيفو باين وشنو هو. لا فيتاليتي سي لي بوين دو في تاعنا. لا ميموار سي لي بوين مانون تاعنا سي لي بوين مانون سي لي بي سي. باسكو il faut savoir في دارك سول كاين 3 باغ
كاين لا بروميير بار الفوقانيه سي لا بار دو في ensuite تحتها كاين اون بار بلو سي لي بوين مانا تاعنا سي لي بوين سي اون فو تاع لي سور وعندنا اون بار من تحت تاع لونديرونس دونك عندنا 3 بار دونك لونديرونس باينه وشنو هي لا فيغور سي شحال نقدروا نرفدوا لو بوا لو بيرسوناج تاعنا سما شحال يقدر يرفد لي زيكيبمون اللي يلبس عندنا لا فورس اي لا ديكستيريتي لا فورس باينه لا ديكستيريتي باينه لانتيليجونس تاع تو سكي ماجي كي نطلعوا في الانتيليجونس تاعنا باغ اكزومبل لو كان نروحوا للسورسي نشوفوا الانتيليجونس تاعو راهي طالعه عندنا لا فوا سي تو سكي ميراكل تسواني كدا سي لي ميراكل لو كان نروحوا عند واسمو بيرومونسي عنده لا فوا طالعه لو ايرو نورمالمون تانيك ايرو تانيك عنده لا فوا تاعو طالعه شكون تانيك اللي عنده لا فوا فوالا لو كلارك تانيك عنده لا فوا تاعو طالعه شغل سي ان اونفون دو كور عنده لا فوا تاعو طالعه عندنا تانيك لا شونس بون لا شونس كي تطلعوا في لا شونس فو تروفري بلوس دوبجي فوالا الوغ نشوفو كو لو شوفالي يديماري افيك ان بوكليي ملاح لو ميرسونير يديماري افيك دو زيبي يقدر يرفد دو زيبي لو غيريي عنده اون اش يديماري افيك اون اش لو ايرون يديماري افيك اون لونس وعنده تانيك قدام مع البوكليي تاعو عنده ان سور يقدر يوتيليزي ان سور ان ميراكل عنده ان ميراكل فوالا الوغ لو فولور عنده ان ارك مي عنده ليبي تاعو اونفان عنده اون داك صغيره بزاف دونك سي با انتيريسون لاساسان عنده تانيك ان سور دو ميراكل وعنده واسمهم يتيري بلي فلاش عنده ان ارك لو سورسيي عنده ان انو كلورونتان يطلع له في لا سورسيلري تاعو بيرومونسي عنده لا مان دو بيرومونسي سما يقدر يتيري بالنار وكدا مي اون فا فوار سا ان بتي بو بلو لوان دون الجو ماشي دوكا فوالا لو مونديون بون عنده والو عنده حطبه عريان حطبه في يدو يديماري حنا واش نديو لو غاريي باسكو سي اون شوفوا لو غاريي لي زاتريبيو تاعو لا فيتاليتي طالعه 14 حاجه مليحه اي لا فورس طالعه 16 سي مانيفيك فوالا دونك انا ندير لو غاريي هادو ما روليك فونابر سما سي دي روليك لو جو يمد لكم ان كادو دي الديبي الوغ يعطيكم ان انو دو في ما ندوش باسكو راح ريكوبيري واحد دوك شويه بينيديكسيون ديفين كيف انا حي ريكوبيري وبينيديكسيون سكرات انا حين ريكوبيري ولي بومب انسونديير نوار كيف نقدروا ريكوبيريهم باغ كونطخ انا واش راني حي نيكيبي انا حي نيكيبي هاد لا جام هاديه جام دو فو هاديه اللي فا نو بيرميتر باش ننفوزيو لارن تاعنا تولي دير دي غات فو الوغ ندير هاديه بون كوم دابيتود لابارونس انا تعرفوني شوي با ترو برونشي دونك جو في شارجي انا رايح نشارجي ان فيزاج اللي خدمته ديجا ليك بوعلام شغل سي با كيف رايح نديرو هدايا لا هاي نديرو هذا فوالا نديرو هذا فوالا نورمالمون مورفولوجي نديروه مانس فوالا تيرميني لا كرياسيون اوكي فوالا نوضو في لو سيمتيير دي زوندر ابارامون كنا في هاد لو سيركوي هذا لهنا ابارامون كنا هنايا اون روسو ان ابل باش نحوسو على الافلام هادي فوالا الوغ نشوفو اون بروميير ليو لو ميكانيزم تاع لو ديبلاسمون تاع لاطاك تاع كلش انا نشوفو الانترفاس تاعنا عندنا لتحت على لا دروات عندنا ان كونتور اشاك فوا نقتلو ان انمي نعمرو لي زام تما لي زام نقدرو نشرو بهم نطلعو بهم لي زام تاعنا نشرو بهم دي زوبجي نشرو بهم دي زارم دي زارمور نطلعو بها بون نطلعو بهم ميم نيفو تاعنا
فوالا عندنا على لاغوش عندنا شوفوا لو كان ندني الجويستيك اونفا ماشي الجويستيك ندني البلوس شوفوا ديجا على لاغوش كاين 4 كاز لا كاز تاع الارم تاعي لا كاز تاع لو بوكليي كاز من الفوق هاد لا كاز هادي الفوقانيه سي نيكيبي فيها لي سور وباش نيكيبي لي سور لازم نكون في ان فو دو كوم باش نقدر نيكيبي لي سور وعندنا لا كاز التحتانيه لاكاز التحتانيه شوفوا كي نعبزها ما تبدلش تريح لا فيول ديستيوس فيول ديستيوس هذه عندي ثلاثه هادو هما اللي نعمر بهم الدم مي باش زعما نحب نيكيبي حاجه واحده اخرى تقدروا تيكيبيو هنا لتحتها في لو منيو اوبجي هذايا باغ اكزومبل سي با راح نيكيبي نيمبورت كوا نقولوا هذه فوالا كي نيكيبي ونديزيكيبي شغل تولي شتو شغل يجي ان صو هكذا فوالا نيكيبي هذه فوالا دوكا لو كان نحبط بالبلوس ندير هذه ولا هذه انفا نتوما والوبجي اللي راكو حايبين تيكيبيوه انا نحيها فوالا كوتي ارم نعاودو نروحو عندنا نقدرو نيكيبيو 3 زارم نقدرو نيكيبيو 3 بوكليي هادوما سي لي زارم اللي يجو في لامين دروات في ثلاثه وهادوما لي زارم اللي يجو في لامين غوش هنايا سي لي فلاش هنا سي الحوايج اللي انا لابسينهم تحبوا ديزيكيبيو كي تحبوا تنحوا عفسه عبزو على الكاري فوالا تنحوا تحبوا تشوفوا لو بيرسوناج تاعكم فو نيت با اوبليجي تخرجوا عبزو غير ال 3 فوالا تقدروا تشوفوه فوالا ال 3 تقدروا تشوفوه نعاودوا نلبسوا الكاسك تاعنا فوالا تري بيان لهنا هادوما تاع لي زانو نقدروا نيكيبيو كاتانو باسكو دوكي نبداو نلعبوا كاين دي زانو انا حين نيكيبيوهم هنايا نيكيبيو ان سيرمون نشوفوهم بيان ابري نورمالمون سي تو فوالا دوكا كونسيرنون لو ميكانيزم اي لو جيم بلاي تاع لو جو عندنا ان بوكليي وعندنا اون اش نحبوا نخبوا لا اش نعبزوا البلوس على دوات يخبيها ولا اذا يكونوا عندنا دو زارم نسويتشيو بيناتهم اي لو بوكليي كيف كيف فوالا زعما نحطوا ارك مع بوكليي في لامان غوش زعما نقولوا هنايا نحطوا بوكليي وقدامه ارك كي نعبزوا بالبلوس على لاغوش يجبد الارك يعاود يجبد البوكليي تقارديو بالال 1 فوالا يقاردي بالال 1 تضربوا بالار 1 شوفوا لونديرونس تاعي كيفاش تحبط لو 5 كو هي سكو جو كونساي سي كو تضربوا 4 كو 1 2 3 4 تخلوا شويه باش ديروا اون غولاد ولا تباري ولا شوفوا كي نضرب كي تحبط لا بار دو في تاعي لتحت لا بار دونديرونس وندير البوكليي شوفوا كيفاش تطلع غير بالعقل غير نحيه تطلع رابيدمون شوفوا نحبطها حتى لتحت لونديرونس ومن بعد ندير ان بوكليي ندير البوكليي شوفوا كيفاش تطلع غير بالعقل نحي البوكليي تاكسيليري فوالا لا بار بلو هذيك كيما قلت لكم سي لا بار دو مانا تاعي باغ اكزومبل تقدروا لارم تاعكم اوليو تشدوها غير بلا مان دروات تشدوها بلي دو مان بلي دو مان دير بلوس دو ديغا مي شنو ما عندكمش بوكليي دونك يفو سافوار كو كي نضربوا بالار 1 اون 4 كود خلاص مقبل كي كنا شايدينها بيد وحده اون 5 كو يخلص لونديرونس مي لهنا اون 4 كو تحبط لونديرونس تاعي كاع 1 2 3 4 مي شنو ديرو ان بو بلوس دو ديغا عندنا لاطاك لورد بالار 2 وكي تريحوا معبزين على الار 2 كيف اتاك شارج تشارجيو الار 2 يدير اون اتاك لورد تانيك هكذا فوالا تنقص لكم اسي دونديرونس تانيك شتو فوالا وعندنا لو كومباهات لو كومباهات سي ان بونوس تاع شاك ارم فيها لو كومباهات تاعنا باغ اكزومبل نعبزو لهنا لو كان نعبزو لهنا ال 1 نقارديو بالارم هكذا بصح لو كان نعبزو ال 2 يدير ان كومباهات وشوفو يكونسومي لا مانا من الفوق فوالا شغل تجي اون فلام هكذا صافي دير كو راني ندير ان بو بلوس دو ديغا فوالا لي رولاد سي بلورون كوم دابيتود لي رولاد سي بلورون كي تكونوا واقفين تعبزوا على الرون يولي ان با اون اريير فوالا تجريو اكسيليراسيون بالرون تانيك كي تحبوا تصوتيو اكسيليراسيون عبزو دو فوا لو رون نتوما باغ ديفو في لا مانديان تاعكم واقيلا كو تصوتيو بالال 3 باش تبدلوها روحوا الكونفيغوراسيون هنايا في اوبسيون كوموند دو سو سوا ديروها ال 3 ولا بالرون انا بالرون خرجت عليا خير فوالا باش كي يكون ناقص لكم الدم تعمروا الدم سي بالكاري تبدلوا لا بوستور تاع لارم تاعكم سوا اون مان ولا دو مان سي بتريونغل
وبالاكس سي بور انتراجير مع لي ديفيرون اوبجي. فوالا نعاود نرجع لارم تاعي اون مان. عندنا البروميي انمي نوط عليه فيه شويه نماركيوه بالجويستيك ار 3. فوالا بوكلي اون افون نروحو ندورو عليه. شوفوا كيفاش ندورو عليه. ندورو عليه بصح اون فوا نديروكيوه خلاص يخرج لنا ندور عليه كيما حتى وين يكره حياته. فوالا ومن بعد نضربو السلام عليكم. فوالا نجي لهنا ريكوبيري. شوفوا قتلتو عطالي 24 ام. نجي لهنا ريكوبيري اون ام. فوالا اون ام واحد اخرى تمد لي واقيل 200 ام هادي. فوالا عندي دوزيام انمي هنا كيف ماركيه بوكلي اون افون خليه يضرب. فوالا شتو كي ضرب في البوكليي نقص لي شويه. علاش؟ باسكو لو بوكليي تاعي دوكا نروح نشوف لي ستاتيستيك تاعو هنايا. فوالا هنايا راني نشوف كو نيفو دو ريدكسيون دي ديغا فيزيك كونفيري بار لا غارد اوني ا 86. صافي دير هو لو كان يدير 100% دو ديغا انا البوكليي تاعي يدير 86 الوغ ينقص لي 14 من لا باغ دو في تاعي ينقص لي 14 بوان. مي on va chercher دوك نصايبو دي بوكليي اللي يديرو 100% دو ديغا يريزيستيو 100% في لي ديغا فيزيك. كوم كاين دي بوكليي ريزيستيو في لا ماجي في لو فو في لا فوت في لي تينابر اي انسي دو سويت. Alors, récupérer une fiole d'Estius cendreux, pour le moment, on n'utilisez-hash. Je vous conseille déjà de نحوها كاع من لي زوبجي. عبزو كاري تنحوها باش هكذا ما تلفلكمش. من بعد نفهم لكم علاه. الو نقدروا نديرو دي زاتاك شارجي ولا دي باك ستاب. باغ اكزومبل نروح مورا انمي نماركيه نروح نمشي غير بالعقل نلحق ليه نعبز ار 1. فوالا يديرو ان باك ستاب. كاين لي باك ستاب نولي لهنا نطلع منه يجيني ان انمي هنايا نماركيه بوكلي اون افون. فوالا نسي نجيبها موراه هو وضرب. فوالا خليه يضرب في البوكليي اون فوا يضرب نجيبها موراه. هذا كيف يجي حيتيري نجيبها موراه. او فات في دارك سول ما كاش لي داش كاين لي غولاد. فوالا كاين دي غولاد دونك تقدروا ديروا دي غولاد على لي بوكليي تاعكم. نشوفوا اي بي ا دومان اللي كيديروا البروميي انمي نزيدو لو دوزيام. فوالا ريكوبيريو لي زام عليهم. وهنا واش راني ندير الوغ هذا واش عطالي ان اوبجي واش هنا نشوفو عطالي اون ارم. او فات باش نشوف لي ديفيرون اوبجي اللي عندي هاي ديك لا جام دو فو اللي شفناها من الاول سي ال 1 ار 1 باش نجوز على هاد لي زيكون هادوما. الوغ واش مدلي فوالا كلوس ساكري دو كلارك كاتاليزور كاين ايكيبيو هادوما نبداو نديرو دي ديغا ماجي. مي حنايا سي با امبورطون بور نو ديجا يو دوموندي 14 اون فوا حنا اوني 9 اون فوا. سي بيزار لي مدلي هادشي دوكا سي لا كلوش هادي سي بيزار لي مدها لي دوكا. نجيو لهنا نشعلو لو فو دو كون تاعنا. فوالا شوفوا كي نطلعو للعلالي سي مانيفيك. نشوفوا اون زون لهيها هكذا اون تور فيها باب هنا فيها مانيفيك. عندنا اون زون تانيك هنايا فيها بوس. فوالا دونك ديت فو واش نشوفوا كاع لي زون اللي نشوفوهم كاع نروحوا لهم. شوفوا الشجره هادي بلي راسين تاعها شحال شابه. بون ماشي نقول لكم نشوفوا تانيك لا نروحوا لها ولا نشوفوا هنا الفوق نروحوا هنا الفوق ولا مي دي زون باينين. فوالا عندنا لو بروميير فو كون تاعنا. لو فو كون هدايا كي نشعلوه لازمنا نريبوزيو فيه باش ريكوبيريو لي فيول دي سوس تاعي. شوفوا باغ اكزومبل هنا راني نكونسومي فيول دي سوس بالكاري. الدم تاعي يتعمر. شوفوا لا مانا تاعي راهي ناقصه يسوفي نريح يعاود يتعمر لي كلشي يولو عندي دوكا ما عندي 2 فيول دي سوس يولو عندي 3. فوالا ولا مانا تاعي تعمر وهو مدولي ايموت سو ريبوزي. فوالا تري بيان. ديت فو كو كي تريحوا في كون لي زينمي يعاودوا يخرجوا. فوالا نعاودو نولو لا زون هذيك باسكو عندنا ان ليزار شغل ان بروميير بوس ان ميني بوس راهو نقتلوه. جو في با
ما قتلهمش كاع اللي كيدير هادوما برك. فوالا اي لو بوس اوليك هنايا نجي في هاد الطريق هادي. شوفوا كي تدخلوا في الماء هكذا غارق شويه ما تسيوش تجروا ولا ديروا دي غولات باش تافونسيو بلو رابيدمون. فوالا هاد لو بوس هذا يعلمنا فريمون كيفاش نديبلاسيو وكيفاش نضربو وكيفاش نباريو وقتاش نضربو وقتاش ما نضربوش. فوالا هاوليك شغل ستا ليزار مخدوم بالكريستال ولا ماركيوه نباريو نخلو لا باغ دو في تاعنا تعمر كيف كيف بوكليون افون. فوالا بوكليون افون. فوالا كي يدير هكذا شغل روحو ديرولو اون اتاك فيسيرال. شغل كاين دي زينمي شغل كوم سي فوالا نقاردي ما قعدلوش بزاف. نعمر الدم تاعي. فوالا عطالي ايكاي دو تيتانيت. بون ايكاي تيتانيت سي ان اوبجي تاع الكرافت تاع رونفورسيو به لي زارم لي مي اون فا فوار سا ان بو بلو طار ماشي دوكا ما نسحقوش دوكا. ريكوبيريو هنا اون ام كبيره. اون فوا نقتلو لو بوس هذا ديجا اوني ا 4240 ام سي كونسيكون. نعاودو نولو من الطريق اللي جينا منهم. اي بور لي جوار اللي يعرفوا شويه يقدروا يفارميو لهنا باغ اكزومبل طلعوا ريحوا في الفو كون عاودوا حبطوا لهنا قتلوا لي زينمي هادوما عاودوا انسي سويت باش تعمروا لي بوين تاعكم. فوالا انا كوم جي يوتيليزي اون فيول نعاود نطلع باش ريكوبيريهم نقعد في الفو كون تاعي باش ريكوبيري لا فيول هادي. فوالا نكمل. الوغ هنا عندي ان انمي اون فاس عندي ان انمي هنا لتحت هاوليك. نبدا بهذا بوكليون افون هدايا شوفوا عنده سيف. فوالا هادو ما كنت ضربوهم بان كو ويموتوا. عندي لهنا دو زينمي مقعدين دار اي بي ا دو مان اللي كيدير هذا ونزيد هذا. فوالا اون فوا نقتل هادوما على لاغوش عندي ان انمي او طالع فيكو عندي ان انمي منا. نبدا بهذا ناتيريه ريح له غير لهنا يجي خليه يضرب. فوالا نطلع عند هذاك الفوق باسكو لو كان نطلعو عند هذا ديراكت تضربوه الاخر يجي ديراكت موراكم. فوالا هنايا نقدروا نحبطو منا مي قبل ما نحبطو نروحو ريكوبيريو ان ايتام نوريهولكم. هاوليك هاو هنا لتحت فوق لو سيركل. الوغ هذاك فا ريكوبيريوه يلزم نروحو نجريو ونصوتيو. كيفاش نصوتيو سي نروحو نجريو ونعبزو دو فوا على الدويره ولا على الجويستيك ال 3 تو ديبون نتوما واش راكو دايرين. الوغ نجو نجريو هنا ونصوتيو. فوالا ريكوبيريو ليتام. الوغ حنا جينا منه صوتينا لهنا اون ا ريكوبيري ان فراغمون تيتانيت. فراغمون تيتانيت هدايا سي ان كيف يرونفورسي لارم. الوغ باش نقول لكم باش نطلع لي زارم تاعي يلزم لي دو فراغمون باش نطلعهم ا بلس 1 4 فراغمون باش نطلعهم ا بلس 2 et 6 fragments باش نطلعهم ا بلس 3. دونك اون تو يلزم لي 12 فراغمون باش نقدر نطلع بلس 3. الوغ عندي ان انمي هنا لتحت نفيرويه نصوتي نعبط هنا. فوالا عندي ان انمي يتيري علينا شغل ساهل كيفاش تيسكيفيوه. عندي دو زينمي هنا واحد عنده ان بوكلي لونس وواحد هاوليك هنا لتحت هابك. انا نماركي هذا نصوتي عليه. فوالا نماركي هذا نسي نروح موراه. فوالا وضرب ديريكت شفت يضرب يخبط في بوكلي تاعي نضربو. دي بومب انسونديير نسحقهم ان بو بلو طار ماشي دوكا. دونك اون فيني لا زون هاديه قبل لو بوس. فوالا نعاودو نطلعو لهنا وين قتلنا الانمي هذاك ولا شتو سي زون صغيره. واش نبروبوزي لكم سي كو نعاودوها جوست نعاودوها ودوكا انا نعرفو لي زينمي وراهم. فوالا دوك تشوفو يعاودو يخرجو لي زينمي.
فوالا عندنا هادوما هكذا فوالا نقتلو هادو. هادوك اللي راهم جايين ما نلتهوش بهم نصوتو غير لهنا فوالا نقتلو هذا. قاعد لنا لاربالات نديكاليو غير شويه ما يقيسناش فوالا باسكو لاربالات تاعو ما تبعش. وندخلو عند لو بوس. لو بوس هاوليك غاندير. الوغ لو بوس هاي ديك الشجره اللي كنا نشوفو فيها من قبل، شو لي راسين تاعها شابين شغل قبر كبير خارج من تم يا دارا تعمل ناتيا جو سي با شكون طاح مات. فوالا شوفو لا زون مانيفيك. الوغ لو بوس او فات كي نقتلوه يعطينا هاد ليبي تورصادي هي اللي نسحقوها. اون فوا نحوها من عنده شوفوا كشايره كاع فيه. اون فوا نحوها ينوض. الوغ واش نكونسييكم نديرو ايبي ا دو مان، نديرو لو كومبا هارت، نحو ليبي. هي لوبجيكتيف سي توجور نجو موراه ونبداو نضربو فيه نقصولو شويه دم. بوكليي شو توجور موراه بوكليي توجور موراه. فوالا هنا يتحول نجي توجور موراه. دونك ريح موراه ما يقيسنيش كاع. ندور عليه بوكليي كي صوتي ندير غولات انا وقاسني نكمل نضرب ندير الغولات. غادي يجي يطيح ندير الغولات ويموت. وانا نقولو تموت هنا فوالا تموت هنا. عطالي ايبي تورصادي. وريماركيو واش صار لنا حنايا شغل كوم سي اون براز شغل دي زيتانسال راهم يخرجوا منا باسكو اشاك فوا نقتلو ان بوس نربحو اون براز. لا براز هادي وشنو هي سي كو تزيد لنا 20% في الدم تاعنا في لي بوين بي في تاعنا. اذا كنت تشوفوا لا بار دو في تاعنا يكبرت. وتانيك سا فا نو بيرميتر نانفوكيو دي بي ان جي un peu plus tard dans le jeu نانفوكيو دي بي ان جي contre des boss. طونك ما نكونو سو ليفي دو براز ما نقدروش نانفوكيو لي بي ان جي. او فات لهنا رانا سو ليفي دو لورد اوف ساندر. فوالا نشعلو لو فو ونريحو. فوالا دونك لا زون هادية كملنا منها نكملو طريقنا نحلو الباب هادي. ثاني كاين ان تروك تري امبورطون ما هضرتش عليه. كي نافيشيو لو بيرسوناج تاعنا اون فا دي ستاتيستيك نشوفوا الفوق على لا دروات كاين 57.8% راسيو بوا. او فات سي كوا هذاك سي كي يكونوا تحت 50% نديرو دي زيسكيف بلو رابيد. كي نكونوا تحت 70 دي زيسكيف على لا ريغوليير. مي كي نكونوا فوق 70 نولو شويه تقال. مي اذا نفوتو 100% نولو ما نقدروا نديرو والو ني اسكيف ني رولا ني ما نقدروش ميم با نديرو. وهاد لو بوا هذا كونسيدير كونسيست مع ليكيبمون تاعنا. شوفوا باغ اكزومبل لو كان نحي الكاسك نولي 48%. دونك تو ديبون واش نلبسو. اللبسه اللي لازم نلبسوها حنا ما يلزمش لوبجيكتيف تاعنا ما يلزمش نديباسيو 70%. 70% ما يلزمش نديباسيوها. هذا هو لوبجيكتيف تاعنا. هنايا عندنا نيتام ايبي دروات بريزي سيف مكسر. شوفوا باغ اكزومبل هنا نقدر نيكيبيها نجي لا دوزيام كاز نقدر نيكيبي سيف مكسر. وباش نبدل شوفوا كيفاش باش نبدل فوالا تو سامبلومون بالبلوس فيغ لا دروات يجبد ليبي يعاود يرجع شاخوره يجبد ليبي يعاود يرجع تقدروا تسويتشيو اونتر لي زوم. مي وشنو كاين حاجه نعاودو نفيريفيو جوست قبل ما نيكيبيو كنا 57.8 كي كيبينا ولينا 59.8. سال حنا ما نديباسيوش لي 100%. الوغ اون فوا ريكوبيريو لي تام نجو لهنا عندنا دو زينمي اون فا سو بريسيبيتي نقتلو هذا رابيدمون قبل ما يموت.
يقعد لنا هذاك. الوغ لا تكنيك مع هادوما سي مع هادوما صحاب لي بوكليي. الوغ شوفوا لو كان نروح نضربوا هكذا بون لا لا انا كان بلاحي باري يا اخي جايح. الوغ لو كان نضربوا بون سول مان ويباري لي بالبوكليي شغل انا نديزيكيليبرا شويه بصح لو كان نضربوا دو مان شغل هو اللي يديزيكيليبرا ماشي انايا. دونك صحاب لي بوكليي فو ميو تضربوهم بدو مان. ريكوبيريو اوس دو روتور. اوس دو روتور هذا دوكا لو كان نيوتيليزيوه باغ اكزومبل نجول لهنا لي زوبجي نيكيبيو اوس دو روتور فوالا. نحبو نيوتيليزيوه نعبزو البلوس لتحتا باش نيكيبيوه. لو كان نحبو نيوتيليزيوه نعبزو على الكاري. يدوموندينا ديرنيي فو يوتيليزي سا فو دير كو نولو لو ديرنيي فو يوتيليزي. بور لو مومون مازال ما ديفيروينا لو فو تاع لي شفو. مي لو كان ديفيرويو لو فو هذاك ناكتيفيو لو فو تاع لي شفو يولي يعطينا دو ديستيناسيون سوا لو ديرنيي فو ولا نولو لي شفو. لي شفو سي كوا سي لو هوب سونترال تاع لو جو. اذا تشفاو بلود بورن كان عندنا لو راف دو شاسور وين نروحو نطلعو لي زارم تاعنا وين نطلعو النيفو تاعنا سيتي في لو راف دو شاسور. مي لهنا سي في لي شفو هادي هي سي هاد لا تور هادي سي هاد لا باتيس. هنا او بروميير طون نجو على لا دروات نديرو ان باك ستاب لحبيبنا باش يطيح في الفيك. باي باي اوكي. نزيدو نطلعو دروج نديرو لا زون تاع لا دروات ومن بعد نولو لا غوش. الوغ هنا عندنا الكلاب عندنا كلب واحد. لا تكنيك مع الكلاب وشنو هي سي بوكلي اون افون ماركيوه نديرو بوكلي ويجي يجري يخبط في البوكلي. شوفوا فوالا نضربو هانكو سونطاريتو نبطو. هاي لك لهنا اون براز اون ا ريكوبيري اون براز. كيفاش تعرفوا اللي راكم سو ليفي دو براز؟ اي بان سي سامبل سوا تشوفوا لو بيرسوناج تاعكم شغل كاين دي زيتانسال يخرجوا منه سوا كي تيكيبيو لا براز. دوك نوريلكم فوالا هاي لك كي تيكيبيو لا براز كي تروحوا باش تاكتيفيوها تخرج غريزي ما تقدروش تاكتيفيوها سا فو دير راكم سو ايفي دو براز. فوالا نكملو طريقنا نولو للدروج هذوك تاع من قبل باسكو الدروج هذوك يلحقونا لهنا. فوالا عندنا دي زينمي على دروات على لاغوش نروحو نقتلوهم. واحد زوج ماما غادي نمدو لي في لي كلوش هادو في هاد لي شوندولي هادوما تاع لا ماجي نزيدو هادوما. فوالا بون اون فوا نقتلو هادوما سي بون تقدروا تدخلوا بصح قبل ما ندخلوا نروحو نديرو حاجه نروحو ريكوبيريو ان بوكليي توجور على لاغوش. الوغ ليتام هاوليك او هنا مي لو كان نروح ريكوبيري هاد ليتام هاد دوما لهنا اللي راهم الفوق في الدروج ينوضو يجيو يضربونا. الوغ يفو ميو نقتلوهم هما الاولين. فوالا ونروحو ريكوبيريو ليتام الاز. سي ان بوكليي است وست. الوغ لو بوكليي هدايا لو كان نيكيبيه باش نكومباري اوكي اسمها نيكيبي باش نكومباري لي دو بوكليي تاعي. شوفوا عندي هذا تاعي il fait 86 de dégâts résisté à 86 وهذا ريزيستي à 55 راكم تشوفوا. مي هدايا لي ريكوبيريتو دوكا يريزيستي لا ماجي و لو فو و لا فودر و لي تينابر خير من البوكليي اللي عندي دوكا. بصح انا سكي مكونسيرن سي لي ديغا فيزيك. اون فوا يريزيستي à 100% on s'en fout باسكو علاه il faut savoir que كاين دي زينمي يديروا دي ديغا د ماجي كاين دي زينمي يديروا دي ديغا د فو كاين اللي يديروا دي ديغا د فودر وكاين اللي يديروا دي ديغا د تينابر. سي هاد لي كات لي كات ماجي فو فودر تينابر هما لي زارم تاع لي زينمي. دونك tout dépend les ennemis et la zone اللي نكونوا فيها. par exemple اذا نكونوا dans une zone اللي فيها le feu il vaut mieux نيكيبيو un équipement les résister le feu. اذا نكونوا في une zone تاع les ténèbres il vaut mieux نيكيبيو un équipement les résister les ténèbres et le poison et ainsi de suite. voilà alors oui ok alors عندنا الفوق un PNJ نضربوا معاه مي با بور لو مومون مازال نعاودو نولو له. هنايا ريكوبيريو اون براز فوالا نزيدو نكملو. شتو انا ندورو شغل انا نحوسو نديرو لو تور تاع لي شفو قبل ما ندخلو. ريكوبيريو اوس دو روتور
فوالا. هنايا اون ريكوبيري كاع لي زيتام. الوغ حنا واش نديرو دوكا نعاودو نحبطو باش ندخلو لي شفو نروحو نطلعو لو نيفو تاعنا. نقدرو تصوتيو هنا برك فوالا تنقص لنا شويه هاد الباك فوالا ندخلو لي شفو. هادي هي لي شفو فوالا لو سونتويير دو لي شفو. فوالا انا نشوفو دي شغل دي ترون هكذايا باينين تاع دي سينيور دو سوندر. لتحت عندنا لا غارديان دو فو اللي طلع لنا لو نيفو. نرفدو راسنا شويه الفوق عندنا نيتام اللي راحو نجيبوهم بعد شويه فوالا. الوغ لو بروميير بيرسوناج هذا هو لو بي ان جي نهضرو معاه. Another one roused from the sleep of death. Well, you're not alone. We unkindled are worthless. Can't even die right. Gives me conniptions. And they'd have us seek the lords of Cinder and return them to their moulding thrones. But we're talking true legends with the metal to link the fire. We're not fit to lick their boots. بون اللي كيداو شاهد معنا يمدلنا باك ليموت سيفوندري. Don't you think? اوكي. في لي دارك سول توجور كان ان بيرسوناج يلقى هكذا شغل كار حياته يا بلو ديسبوار كذا هكذا. باش نبدلو لي زيموت سي البافي نوميريك تاع لا مانيت على لا غوش نعبزوه. هنايا بتريونغل نقدروا نبدلو لي زيموت. باغ اكزومبل ليموت اللي عطانا هذه هي لا تيستي ماتنون. فوالا بنادم بريزي كيما هو فوالا. اوكي نوض حنا ماناش مبريزيين انا نقيد نديروه راهو نكملو. دوزيام بيرسونا سي كو راهو نهضرو مع مع اسمها مع لا غارديان دو فو باش نطلعو النيفو تاعنا. مي قبل ما نطلعو النيفو نتلقو كاع لي زام اللي جبنا. الوغ لي زام اللي جبناهم ليك هاد البيوضا هادو اون فا لي زيتيليزي كاع باش نسيو نطلعو لو نيفو تاعنا او ماكسيموم. فوالا 8916 صافا. Welcome to the bonfire. The نهضرو معاه lords have left ديراكتومون. their راح تقول thrones. لنا راني هنايا باش And نعاونكم master this ولا اون سون فو. حنا سكي نو كونسيرن سي نطلعو Very النيفو well. تاعنا. Then take nourish. اوكي. الوغ نطلع 17 نطلع 13 نطلع لا ديكستيريتي تاعي نو نخلي رونديرونس كيما راني ديكستيريتي نطلعها 13 باسكو من بعداك انا حي ريكوبيري اون ارم لي دوموندي لا ديكستيريتي سي اون ارم تري بويسونت. فوالا هاد لو طابلو هذا جوستومون دوك نكونفيرمي ونفهموه لكم. Très bien. Farewell, Ashen. Ok. Alors, on affiche le tableau de statistiques. Là, on a statut. Très bien. On affiche l'aide. Ok. Ça va. Explication. Alors, on a là le sermon que nous dérino. C'est le sermon les récupéré au bac. On a le niveau tano. Hadouma, c'est les armes, les armes actuellement. On a les armes requises, ça veut dire Dokar a demandé 1659 armes باش نقدروا نطلعوا باتريبيو. هذا كيما كنتو تشوفوا لهنا طلعنا دو بليزيور نيفو. شغل يتبان لكم سهله او كيفاش هذا السيد طلع ب 5 نيفو ولا 6 نيفو كومام. بصح دوك تشوفوا كي نبداو نافونسيو في لو جو هي تولي دوموندي بلوس دام اي دوكو تولي تلعبوا واحد الساعه باش تطلعوا ان نيفو فوالا. الو فيتاليتي ميموار كدا هادو ما فهمتهم لكم وشنو هما. الو نجي لهنا في الوسط لي بوين بي في سي لي بوين في تاعنا. لي بوين بي سي سي لا مانا تاعنا لي بوين مانا. لا كونستيتيوسيون سي لوندورونس سما ديك شحال كيما حنا رانا 97 سما لوندورونس تاعنا شحال دير الوقت باش تعاود تطلع سي لا كونستيتيوسيون. شارج ايكيبي سي شحال نقدروا نشارجيو اون 51 دونك نقدروا نطلعوها لو كان نطلعوا لا فيغور تاعنا تطلع هذه 51. équilibre c'est très important, il faut prendre en compte l'équilibre. On est à 17,51. قد ما l'équilibre تاعنا يكون طالع لي زينمي كي يضربونا ما نديزيكيليبراوش سماتيك نريحو هكذا شغل واقفين. وقد ما تكون حابطه ينسفوا علينا نطيحوا نديزيكيليبراو ومن بعد تما هما يلقاو
شغل يلقاو لوكازيون باش يقتلونا. هادي ديكوفرات دوبجي، لي زوبجي اللي نديكوفريوهم سي ريليي مع لا شونس لتحت. فوالا هنا ارم 1 ارم دو لا مان دروات 1 2 3 سما لي زارم اللي نديرو. انا لارم vu que راني ايكيبي اون ارم في لا مان دروات الاولى والدوزيام في لي دو كاز. الاولى راني ايكيبي لا اش يدير 143 دو ديغا et l'épée brisée هذيك يدير 79 دو ديغا et comme راني ميكيبي والو سي 59. فوالا لو ميم بوكلي يدير لي ديغا، يدير لي ديغا اكثر من ليبي بريزي، يدير 81. فوالا تاني واش عندنا؟ وعندنا الهيها كاع على دروات. بون هادوما سي لي ريزيستونس فيزيك، وتشوفوا اشاك فوا نبدلوا لا توني تاعنا، هاد لي شيفر هادوما يتبدلوا. فوالا سانيومون، بوازون، جيفر، ماليديكسيون. فوالا لهنا امبلاسمون دو سور كوم ما عندناش لي سور سي زيرو، دونك سي سا. فوالا سون بيرد دو طون تانيك نروحو نشوفو au fait باش تريبيريو راحكم من لهنا باسكو سي اون زون سيركولار و كاباب تبحروا كي ترفدوا راسكم. عندنا لهنا لي ترون يديت فو كون اون فاس لي ترون عندنا الخرجه، وتحت الخرجه كاين اوندري الفورجون مع لا سيرفونت اللي تبيع لنا لي زوبجي. نشوفوا لا سيرفونت رابيدمون. بون نشوفوا بك حتقول لنا فوالا انا نبيع لكم لي زوبجي وكذا وكذا. الوغ نقدروا نبيعوا لها دي زوبجي كوم ما عندناش حاجه كبيره نبيعوها لها، جو فوا با واش نبيعوا لها سوف اذا بار كونت تيان نقدر نبيع لها هاد الزوج باسكو ما راح نسحقهم معنا، ما عندي ما ندير بهم. الوغ نبيعهم لها. فوالا نبيعهم لها 100 الواحد. لي بوكليي كيف اذا ما نسحقوش ان بوكليي نبيعوه، لا تونو انسي دو سويت. فوالا وكم نقدروا نشرو هاديه poudre de réparation تاع ريباري لي زارم تاعنا، باسكو يفو سافوار كو لي زارم تاعكم فيهم اون دوغي دو في. لو كان ما تريباريوهم شو فو فات با اتونسيون كاباب يتكسروا. دي توف، هاد لي توف هادوما كي يكون عندنا البوازون ناكلوهم يروح لنا البوازون. دي بومب انسونديير، دي بريزم. هاد لي بريزم هادوما شغل ترموهم في اللارد هكذا، شغل سي دي بيار كولوري باش ما تبحروش. دي اوس دو روتور، des sorts, des armes, des tenues, voilà. تبيع لنا pas mal de choses. ومن بعدك مع لو جو شوفوا هاي تبيع لنا اون كلي ديال 20000 شفاو عليها، كلي دو لا تور دوك نلحقوا ليها. اي اون فير ا ميزور نافونسيو في لو جو نبداو نريكوبيريو دي سوندر دي سوندر نجيبوهم لها باش لانفونتير تاعها يكبر، تولي تبيع لنا دي فراغمون تيتانيت بزاف عفايس. فوالا هنايا نروحو نهضرو مع اوندري الفورجورون. كيف يقول لنا بيانفونو كدا كدا. الوغ نقدرو رونفورسيو لارم تاعنا. شوفوا كومون ا ريكوبيري ان فراغمون تيتانيت، هي يدوموندي زوج باش نطلعوها بلوس 1 مي با بور لو مومون. هنا ان برينيي ارم نقدروا نطلعوا ننفوزيو لارم تاعنا. شوفوا باغ اكزومبل هنا جام رافيني، جام بروت، جام دو فو. هذيك لا جام دو فو اللي عندنا نقدروا لارم تاعنا تولي دير دي كات فو مي با بور لانستون، ماشي في هاد لارم اللي راح نديرها. ريباري ايكيبمون، الوي فيول ديسيوس هنايا اللي يلحق صح. الوغ شفيتو على هذيك لا فيول ديسيوس سوندري اللي ريكوبيريناها من الاول. شوفوا هاي لك عندنا وحده فيول ديسيوس، عندنا ثلاثه نقدروا نسويتشيو بيناتهم، سوا يولوا عندنا 4 لي فيول ديسيوس سوندري اللي معنا ما نديرو بهم، مي جو بريفير يولوا عندنا 4 فيول ديسيوس. فوالا كونفيرمي. رونفورسي فيول ديسيوس يلزم لنا دي فراغمون دو فيول ديسيوس باش نقدروا رونفورسيو لو فيول. كيفاش رونفورسيو لي فيول؟ كي نلقاو دي فراغمون فيول ديسيوس نجو عند هذا نعطولو ان فراغمون يزيد لنا اون فيول. فوالا. Be careful. اوكي صح. بون جو كرو كون ا في لو تور في لي شفو. دوكا نروحو نبلاصيو واسمها ليبي تورسادي اللي جبناها مع لو بوس. فوالا نريحو. فوالا شوفوا كي نريحو او فات كي نقعدو عندنا فواياجي نروحو لي ديفيرون زون، نقدروا نبلاصيو دي سور، نورغانيزيو الستوكاج تاعنا، سما نقدروا هادوما نبعثوهم للستوكاج كيما نحبوا. اي بروي لي فراغمون دوس دو مور فيفون. هادي وشنو سي دي فراغمون ريكوبيريوهم ان بو بلو طار في لو جو، نجو نحرقوهم من لهنا باش الاخر
لي فيول دي سوس تاعنا كي نولوا نشربوا اون فيول دي سوس تزيد لنا بلوس دو بوين دو في تسمى كاين جو كخوا كاين 9 ولا 10 لي فراغمون هادوما لي فيول دي سوس في لا فان تاع لو جو اون فا سو روتروفي ب 15 فوالا الوغ اون فوا نكملوا منا نروح نوري لكم هاد لي 30 تاع تاع سي دي سينيور دو سونتر سي دي بوس اللي راح نضربوا معاهم الوغ هذا تاع الدريش لو سان دي بروفوندور هذا لهنا تاع لودلات فوالا سي لودلات ليكزيلي نهضروا معاه مي ماشي دوكا وهنايا شغل جبد روحو هذا لو ترون الكبير هذا تاع لوتريك فوالا لا سانتي لو روا لوتريك دانيي اسبوار دو سا لينيي هذا تاع لو فيور دي زابيس فوالا وهذايا تاع يورم لو جيون نورمالمون فوالا يورم لو جيون فوالا دونك هاد لي بوس نضربوا كاع معاهم حنايا نلحقوا الخرجه بصح قبل ما نخرجوا واش نديروا نطلعوا على لاغوش دوك تشوفوا علاش اذا نطلعوا على لاغوش شفيتوا على ليتام هذاك اللي هو الفوق يفو كريكوبيريو سي ان ايتام تري امبورطون فوالا نخرجوا هنايا لاغب هاديه من داك تمد لنا دي غران دوك نقول لكم واش نديروا بلي غران هادوك نجوا لهنا ريكوبيريو ان ايتام اون ام عندنا هذا الباب تاع لاتور مغلوقه ما نقدروش نحلوها واذا شفيتو لا سيرفونت لتحت يتباع مفتاح يدير 20 ميل شوفوا حنا 1300 شتو واش جوزنا باش جبناهم لو كان نشرو المفتاح هذاك نقدروا نحلو هذا لاتور مي با بور لانستون حنا سكي نوز انتيراس علاش جينا لهنا باش ريكوبيريو هذاك ليتام وكو تسمعوا شغل الصون تاع كريستال ايبا هذا لو صون هذايا هنا مور هاد لي روشي كاين ليزار الليزار لو كان نقتلوه ان بتي ليزار هكذا ما يدار معنا ما والو غادي يشوفنا يهرب مي شنو يلزم نقتلوه رابيدمون باسكو لو كان يهرب خلاص يروح يلزم حتى نولوا لي شفو نريحوا في لو فو نعاودوا نولوا لا زون هذيك باش نصيبوه فوالا الوغ حنايا لا تكنيك باش نطلعوه هنا سي كو يلزم نصوطيو هنا وباش نصوطيو اذا نجو نجرو هكذا يبقى ما نقدروش امبوسيبل امبوسيبل الوغ لا تكنيك سي اون تكنيك ديال ان جوار لقاها سي كو نجو نجرو نطلعو شويه في هاد الشجره هادي ونصوطيو على دروات بصح بوغ فيغ سا شنو يلزم ديزيكيبي كلش يلزم نكون زيرو في البوا ما عندي والو الوغ راني نديزيكيبي كلش هادي هكذا عريان الوغ جو في اسيي بالك راني نديرهم بليزيور كو باسكو جامي ما ريوسي اون بروميير كو الوغ نجي نجري صوتي هنا فوالا شتو العفسه وشنو هي كاباب راني ندوز واحد 30 مينوت معاها سي تقدروا ديروا بوز وتعاودوا توليو من باك قديم ما جات فوالا بون ا مومون دوني تحب تكسر مانيطه جو نسي با شوي با كونسونطري بون نورمالمون هنا دوك نجيبها والله يا انتو بون تقدروا تروحوا ديروا كش عفسه حتى وين نجيبها بون فوالا الحمد لله الوغ ريكوبيري هنا اوس دو روتور نزيد نافونسي ندخل لواحد لا زون هاي غير لهنا هاي ليك لا زون فوالا نجي هكذا بالك طيحوا الوغ هنايا عندنا كو تشوفوا شغل عش وعندنا بيو يهضر معنا لهنا الوغ هذا نمدولو دي زوبجي يمدلنا دي زوبجي باغ اكزومبل لو كان نمدلو اون بومب انسونديير وحده يفرح ويمدلنا ان كالون فراغمون تيتانيت ولو كان نمدلو ان اوس دو روتور واحد ان اوس يمدلنا لي مود ابلي بلوس ان براسلي اون فار مي لو كان نمدلو حاجه واحده اخرى باغ اكزومبل سي با اون ام ولا ما يقبلهاش يبدا يعيط وكذا يدير في الهول الوغ نجي ريكوبيري لي تام اللي كنت نشوف فيه اللي هو فراغمون ديسوس دوكو نقدر نعاونو لاند اوندري باش يخدم لي لافيول ندير لهنا اون غولاد باسكو عندنا مور انفيزيبل سوا اون غولاد ولا دبزه شو دبزه يتحل هذا قباله ونصوتي باش نحل ان كوفر فوالا عندي ان كوفر هنايا هاد لو كوفر ريكوبيري فيه لو بروميير فوالا البروميير انو كونفواتو الوغ لانو هدايا نقدر نيكيبيه هنايا لي زينمي فانكو رابورت بلوس دام فوالا
دوك شويه نيكيبيوه برك راح نشوف حاجه نعاود نطلع الفوق وين جات الشجره هذيك وراني فوالا راني هنا vu que c'est une zone circulaire من داك تلف شويه فوالا نعاود نولي لهنا نيكيبي لا اش تاعي دوك تفهموا علاه ما تخافوش ماش راح ندار مع هذاك لو بي ان جي باسكو البي ان جي هذاك بور لو مومون جو بريفير كي نجيب واحد ليبي ندار معاه ما نحبش ندار معاه بشقور هادي اونفا دي بغافو تحبوا تضربوا معاه ضربوا معاه هاوداك هنايا زعما يجي بدا يدير في الهدات ما تخافوش ما يخدش يطلع عليكم باسكو فوالا الو نجي لهنا اي بي ا دو مان ونصيبو لو ليزار هذاك تاع مقبل نماركيوه نضربوه ان كو دو كو يموت يعطينا تيتانيت سانتيونت كيف سي ان اوبجي دو كرافت فوالا نعاودو نخرجو هنا كيما الشجره فوالا جو كخوا كون في لو تور شوف شي جاري شغل لي بول تاعهم دي بواطي كي يكون يجري دوما فوالا نوريكم جوست كيفاش نعاودو نلبسو نعاودو نلبسو حوايجنا الو نلبس الكاسك R1 نجوز لحاجه واحده اخرى فوالا نيكيبي لانو باش كي نقتل لي زينمي يمدو لي بلوس دام و البوكليي تاعي فوالا باغي على لاتاك نقدر دوكا راح ندير لا ميسيون تاعي فوالا اسبيرون كو لا فيديو برولوغ هادي عجبتكم نورمالمون راكو بديتو تميتريزيو شويه لو بيرسوناج ومازال تزيدو تميتريزيوه اونكور ميو كسا باسكو لو بيريل تاعنا مازالو طويل بزاف حنا دوكا درنا اون فيديو شفنا فيها لي ديفيرون اوبجي لي تكنيك كيفاش نضربو كيفاش ما نضربوش لي زاتريبو تاعنا واش نطلعو واش ما نطلعوش حنا سكي نو كونسيرن في لي زاتريبو سي بوكو بلوس la vitalité, l'endurance, la vigueur, la force et la dextérité. L'intelligence, on ماك نشوفوها. La mémoire ما نسحوهاش باسكو ماناش راح نوتيليزيو لا بار بلو بزاف. فوالا. دونك نحي الكاسك. شويه قدر. فوالا. دونك نقول لكم نتلاقاو في لا بروشين فيديو اللي انا رايحين جوستومون لو شاطو دو لوتريك اللي انا حين نتلاقاو افيك دي زينمي جداد ان بو كومبليكي دي شيفاليي دي بوس Et في لو شاتو دو لوتريك نقدر نقول لكم اللي راكم رايحين vous allez vous familiariser مع لي زارم تاعكم مع لو بيرسوناج تاعكم بوكو ميو على لا زون هاديه باسكو هاد لا زون فيها دي زينمي راكو شفتو تضربوه ان كو السيد خلاص يموت مي يفو سافوار كو في لو جو كاين دي زينمي راكو رايحين تضربوهم بليزيور فوا باش يموتوا سي با دي بوس ولا سي دي زينمي كي سون بلو فور هما فور حنا نطلعوا لي زاتريبيو تاعنا وان شاء الله نكونوا فور كيما هما فوالا دونك نقول لكم يعطيكم الصحه اللي تبعتوا معنا لا فيديو اذا عندكم دي كومونتير خلوا لنا دي كومونتير اذا لقيت نسيت اني تام ولا كيما فهمتكم في الديبيو تاع لا فيديو قلت لكم هاد دارك سول سو ني با بلود بورن دارك سول يا ان تي بو كومبليكي عليه دونك دوكو باش نديرو ان جيد شباب لازم تعاونوني يلزم نكولابوري وكاع كيف باش يخرج ان جيد الجيريان شباب اي دوكو نقول لكم السلام عليكم et à la prochaine vidéo ان شاء الله وتبقاو على خير.